سبوا لي ما وطردوني بغباب والفوضى. اسمع. عملوا فيا اللي ما يتعملش. دزاير والله تونسي كيف كيف، فهمتني؟ باش تقولي انت برا لبلادك، في الاخر ما ثم شيء، استغلونا، كلاو، استعملوهم كل شيء ومن بعد طردونا. الولد يقرا يحب الكورة، هاكا تطلب من فريقه المفضل. برا لبلادك تو بلادك هما يرينيو لك ولدك. بلاد باب جديد، ولادي مولودين في باب جديد ويموتوا على المكشخه، يحكيوا عن النجوم نتاعهم. ها وين اي حاجة تصير لتونس ولا للجزائر مع بعضنا ملمومين في لقمة واحدة. كلام لا يوريك انا مراة ما نجمش نتكلموا، فهمني؟ الحكاية هذه توصل بالرسمي، توصل للسي حمدي المدب، خاطر اسمع حكاو لي il n'est pas méchant، فهمتني؟ علاه ظلموني وسبوا لي ما وطردوني. طفل صغير de 8 حرموه. نهار اللي انت استحقيتني لقيتني، اما نهار اللي انا استحقيتك والتجأت لك ما لقيت حتى حد لا شيء. حابة نوصل صوتي السي حمدي المدب. ونوكل ولادي ونجيب لهم كان الحلال ان شاء الله، ما نحبوا يجيب لي حقي parce que تظلمت. كي مشى باش الخلاص جاني قال لي مدام احنا تراجي رانا ما نخلصوش. قالوا لا هذه certainement متحايله، فهمتني؟ وراكم خذيتوا من عندها فلوس ما عادش تقبلوها، وولدها ماوش باش يتقيد. عندي بنتي مريضه بهذا المرض، خزالي قال لي برا لبلادك. بنتي ظلمت، كيفاش تسمع في امها تتسب وتتهان وتتطرد. ولدي يموت على المكشخه، ولدي حاو حياته c'est ça. في تراجي عمل 4 ولا 5 publicités avec leurs pulls leurs vêtements. Le papa il a juré، قال لهم والله لا خدينا راهي serviable هكاكا. وهذه هكا عطاوها له هما العام اللي فات. فدل saison تاع هذا. Alors انا اسمي صوفي وفرنساويه الجزائر. حتى الخلاص تحبونيش نخلص بشوية، نخلص je suis معناها je suis prête بالحق، فهمني؟ قدمت ma carte d'identité قال لي لا نحبوا passeport ك. يا اخي انا ماشية نعمل visa، demande de visa، انت حاجتك بالطفل ولا حاجتك بيا؟ عملوا فيا اللي ما يتعملش. التوا يلوج على ولدي، قال لهم وين ولدها؟ في ال parc. صاحباتي طلبوني قالوا لي قاعد يلوج على ولدك موجود والله ليه؟ ولينا احنا محرومين من ال parc. شكون هذا اللي لوج عليه؟ هذا اللي قايد les enfants في ال service technique، جاني هو والسيد اللي الفوق قال لي لا مدام تعطينا ton passeport. بعد عمل l'entraînement، بعد les shootings، بعد les publicités، بعد ما نبداو ملوحين بالسوايع نستناو في les photographes باش يجيو، هزونا لل شو اسمه للمورناق، صوروا لي ولادي، فهمني؟ في piscine avec une villa، هزونا لل parc يصوروا فيهم. ناس طيب في شقه الفطر وانا قاعدة في ال parc يعملوا بهم les shootings، ونقول c'est pas grave ولادي يحبوا المريول نتاعهم ويحبوا جمعيتهم، هذا الكل. ونهار اللي انا تلزيت واستحقيتكم وليتوا تقولوا لي برا روح لبلادك، توا ولات بلادي. بالحق نحب يجيب لي حقي ومانيش متسوله، راه مانيش جيتك نتسول، فهمني؟ ونخدم على ولادي ونوكل ولادي ونجيب لهم كان الحلال ان شاء الله، ما نحبوا يجيب لي حقي parce que تظلمت. surtout بنتي ظلمت، كيفاش تسمع في امها تتسب وتتهان وتتطرد، وجماعه sécurité كلهم طابسين روسهم ما نجموش يتكلموا parce que jamais عملت العيب، فهمني؟ هذا واش راني طالبه منكم، ماني طالبه مش حتى شيء، لاني نتسول، لاني جاي نطلب منكم حتى شيء. رجع لي ولدي يترينا، ولدي يموت على المكشخه، ولدي حاو حياته c'est ça. طفل صغير de 8 حرموه من ال badge تاعو هذا تاع العام اللي فات، سنة ما حبوش يعطيوه. ولادي شادين المريول، ولاد باب جديد، ولادي مولودين في باب جديد ويموتوا على المكشخه، يبداو متعدين partout يقولوا هاو يبوسوا المريول نتاعهم، يحكيوا عن النجوم نتاعهم. ها وين؟ في الاخر ما ثم شيء، استغلونا، كلاو.